نسيم حميد ملاكم يمني صاحب أعلى قيمة وأفضل أداء تاريخ وزن الريش، وكان يعتبر فخر لليمن والعرب والمسلمين بشكل عام. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. البرنس حقق كثير ألقاب محلية في مستوى الهواة تحت ال 18، وحقق أول لقب عالمي بعمر ال 21 سنة بعد ما هزم ستيف روبنسون بطل العالم وزن الريشة في وقتها. ومع الوقت نسيم قدر يحقق 3 ألقاب عالمية وفاز ب 35 مباراة ورا التوالي بدون أي هزيمة، واشتهر كمان بضرباته القاضية اللي عددها 31 ضربة قاضية، وواحدة من أشهر ضرباتها القاضية اللي اليومكم هذا ولا ملاكم قدر يجاريها هي اللي في نزالها ضد سعيد اللوال اللي قدر يسقطها بالضربة القاضية بأول 3 ثواني من بداية الجولة الأولى. واغلب مبارياته كان يوعد الجمهور انه يسقط منافسينه في الجولة الثانية في الدقيقة الثانية. Second minute of the second round, is that what you're saying? Second minute of the second round and I don't want you to blink. Whatever happens, don't blink in the second round. كان يتحدى منافسيه قدامهم انه راح يقضي عليهم بالضربة القاضية ويعيد ويكررها طوال لقاءاته، وفعلا يطلع بقيد كلمته. واكثر شيء يميز نسيم عن غيره هو ستايله في الحلبة، حيث عمره ما حمى وجهه بيده، كان مجرد يتوقع هجمات المنافسين ويتخطاه، ورغم دفاعه اللي دائما مفتوح من النادر المنافسين يوصلون لوجهه. وكمان المميز اكثر في ستايله هو الرقص والاستعراض في نص المباريات. الفراعنة والملوك العرب القدامى. وفي اكثر من دخل كمان راح اتطرق لها بعدين. حاولت بقدر المستطاع ابسط لكم انجازات نسيم واطرحها على السريع. خلينا دحين ننتقل لماضي نسيم وكيف طلع لنا البرنس. أبو نسيم حميد سافر من اليمن لبريطانيا عشان يطلب لجوء في السبعينات عشان حول اليمن الصعبة وعشان يشتغل ويبني مستقبل أفضل لعائلته، رغم الصعوبات اللي واجهها في اللغة حيث كان ما يتكلم كويس إنجليزي، وكان يحاول يدور على عمل. وبعدها بفترة استقر وقرر يجيب عائلته، وثم بعدها بمدة قصيرة ب 12 فبراير 1974 أنجبوا نسيم حميد. وأول ما وصل عمر نسيم 7 سنوات قرر أبو نسيم يدخل نسيم نادي ملاكمة، لأن كان يخاف على نسيم لأنه عربي وآسيوي في نفس الوقت. قرر يدخل
دخلها في نادي ملاكمة مع اخوانه الصغار عشان يتعلموا كيف يحمون نفسهم. ولكن نسيم هناك عشق عالم الملاكمة وحب المجال، وهناك كان اول مرة يقابل المدرب المعروف بريندان أنجل اللي كان واحد من اهم اسباب احتراف نسيم. وفي عمره 18 قرر نسيم يطلع رخصة ملاكم محترف ويبدأ مسيرته الاحترافية، واول 5 مباريات له فاز فيها في الضربة القاضية وابهر فيها الجمهور. Said both his previous fights have ended in round 2, and he's looking to do a job on left. He's got him, and that's it, a third successive second round win here at Bantam. Johnny Armour, oh, lovely right there from Hamed Straight. Oh, a beautiful straight right, and lay still. Oh, lovely right hand, slinks down to the canvas. I think the main thing about him, Reg, he's not a punch in it. Oh dear, left hand side of the flying in. Well, he's rolling about. Siamo all'11ª ripresa, arbitro logista, 11 punti, 13 punti. Oh, on the left hook. No control of his feet. Now the referee should stop that, he's over. That's the last thing. وبعدها بعد الانتصارات المتتالية وقع نسيم مع فرانك، معلن جدا مشهور ومهم في المجال في وقتها، اللي جاب له كثير عروض دعائية زي رعاية اديداس اللي صارت لأول مرة فقط في فترة نسيم، واعلانات ووثائقيات مع سكاي سبورتس، حيث في 96 نسيم حميد صار واجهة بريطاني للملاكمة. من اقوى نزالات نسيم واكثرها ضجة كانت ضد كيفن كيلي اللي كان عنده سجل جدا قوي ب47 فوز وخسارة واحدة، يعني عندها 3 اضعاف خبرة نسيم. زائدا نسيم جابه واستفزه بعد مباراته وتحداه قدام الجمهور انه راح يفوزها بالضربة القاضية وفي بلده. He's right in front of me and I can honestly tell him that I'm going to knock his spark out. I'm going to knock his spark out. What are you going to say to that, Kevin? You will get knocked out. Let me tell you. In your hometown. Wow, you had a great performance. واصعب شيء كان لنسيم هو لاول مرة راح ينازل خارج بريطانيا، لا وفين ارض العدو ميدانه في نيويورك، حيث هو البريطاني راح يقاتل الامريكي امام ارضه وجمهوره. ومع ذلك نسيم كان جدا واثق، حيث يوم المباراة رقص 10 دقائق قدام الجمهور قبل دخوله المباراة. اللي فاز فيها نسيم في الحرب النفسية، حيث كيفن انفجر خلال دخلة نسيم، ومن نسيم دخل الحلبة كان جدا معصب كيفن، ونسيم كان جدا بارد ومجرد قال له راح اهزمك بالضربة القاضية. وبدأت المباراة وهنا كانت الصدمة، نسيم الغير قابل للهزم سقط مرتين في الجولة الأولى والثانية. ومع ذلك كان يوقف من السقوط قبل العد رقم 2 عشان يبرهن انه ما تأثر من الضرب، ورجع وواكب المباراة بعدها بثواني، حيث سقط كيفن 3 مرات بعدها. Landing more accurately in this round than has been the case before, but taking some leather in return. رغم التحكيم المتحيز اللي كان يوقف نسيم أكثر من مرة بدون سبب، زائدا يحسب سقوط كذبة لنسيم. ومع ذلك في الجولة الرابعة قرر نسيم ينهي المباراة بيسارية مدمرة وفاز وحقق وعده.
المباراة اللي بعدها خلينا نقول زالت نعيم نسيم حميد، وخلت جمهور الملاكمين اللي اهانهم نسيم والعنصريين يتشمتون عليه. واللي ما يعرف ايش الموضوع بكل بساطة هو اول واخر خسارة في مسيرة نسيم اللي اجت بعد 35 فوز بدون اي خسارة. خليني اشرح لكم كيف وصلنا هنا حسب كلام نسيم اللي طلع وقال لنا اياها في مقابلة سكاي نيوز بعد تقريبا 10 سنوات من اعتزاله. قال ان منظمة HBO اتصلت فيه بعد فترة من قطاع النسيم عن الملاكمة، وعرضت عليه ينزل ملاكم مكسيكي اسمه بريرا ومقابل عدد هائل من الملايين. ما صرح لنا كم، ولكن قال انه كان عرض صعب ينرفض، رغم كان عنده اسباب قوية لرفضه اللي هي كسر معصمه في مباراة تدريبية اللي خلته يغيب على نادي ملاكمة 7 شهور وزاد مرة من وزنه. مع ذلك قرر نسيم يقبل العرض وينزل وينازل بريرا بعد 6 أسابيع، وخلال هذه الأسابيع ال6 لازم يرجع للملاكمة وينزل وزنه بشكل خارق. وكل المقاتلين يعرفون كيف مرحلة قص الوزن أصعب مرحلة في الرياضات القتالية. وفي ليلة فحص الوزن نسيم كان وزنه فوق المطلوب، وقرر يتدرب ويقضي ليلة كامل في الحمام الحار عشان ينقص من وزنه للصباح. وكان حسب كلام نسيم كان جالس يقتل نفسه، لأن المباراة ما كانت مجرد مباراة فلوس بالنسبة له، كان مجهز دخلة إسلامية عشان بداية موسم الحج وقتها، فكان جدا مهم بالنسبة له يحضر المباراة وما تلغي. فبصعوبة خارقة قدر يجيب الوزن قبل ساعات قليلة من المباراة. وللأسف وقتها واجه بريرا بدون أي طاقة وخسر حرفيا كل جولات المباراة. مع ذلك رغم معرفته بالخسارة الكاملة لكل الجولات استمر وما سقط في أي جولة. وانتهت المباراة بفوز وبتفوق البريرا. ونسيم طلع بعدها وتكلم في الحلبة وقال ان هذا اللي كتب الله له وانه راضي على حكمة الله، راح يرجع قريب. Maybe I've tried a little bit too hard. That's all it is. I mean, as I said to HBO, great fighters win and great fighters lose. I'll accept the loss from Allah. I accept that He's written for me and I'll be back. I'll be back and I'll beat him. وفعلا بعدها رجع نسيم وقاتل مانويل كالفو وقدم أداء عادي وفاز فيه بالنقاط، وبعدها قرر يعتزل بعمر صغير ولكن بسجل جدا مشرف. أولاد نسيم سامي وآدم قرروا يتجهوا بنفس طريق أبوهم ويصيروا ملاكمين. وفعليا آدم نسيم حميد نزل أكثر من مقطع في الانستغرام يستعرض فيه مستواه وستايله جدا قريب من ستايل أبوه. وكمان قد نزل ابوه بوست يقول فيه ان ادم حيكون خليفته وراح يفوز كل الملاكمين. اتمنى عجبك المقطع واكتبوا لي ايش تبون في المقطع الجاي. مع السلامة.